ونكبروا اول مباراة رسمية. Grande famille كاع تاع بلديه تاع وهران حاضرين نشوف فيهم اليوم هنا ولادهم. جات مع الذكرى تاع 1 نوفمبر، نشكرهم و toujours قاسم بليمام يتفكروه كمجاهد وكرئيس. الإدارات ما يتفكروش، خاطر كي يتفكروا قاسم بليمام الإدارات كيف يهضروا على قاسم بليمام؟ ينسوه، هو دارهم هذو، هو كاع صنعهم، هو كاع صنعهم، بصح ينسوه ما يديروش. و normalement كان قعدوا هاد الرؤساء قعدوا يخدموا، غير اللي كان يخدم قاسم بليمام يخدموا ولا باين ينجحوا. Deux présidents في l'Algérie هما les meilleurs في le monde arabe، كاين قاسم بليمام كاين حناشي. كاين كما المولوديه، هادو زوج وطنيين يحبوا بلادهم ويبغوا الفريق تاعهم. المولوديه كانت سلاح لينا باش نضادوا المستعمر. C'est un président يقعد toujours top في المولديه. C'est normal، احنا donc ملي كنا صغار benjamins في المولديه وطلعنا كانوا عندنا des dirigeants كما يقولوا في المستوى، كانوا يورونا على التاريخ تاع المولوديه باللي فاتوا عليها شهداء، ولحد الان ثاني كاينين مجاهدين اللي راهم مراد نطلبوا لهم الشفاء وكل شيء.